نقول إطلاقية النسبي تستدعي تجتذب، تقتضي الهيمنة، إرادة الهيمنة أكثر مما تفعل الهيمنة إزاء إطلاقية النسبي. لماذا؟ لأن الذي يطلق النسبي أيها الإخوة لا يعود يرى لك رأيا. طبعا هو يطلق النسبي، انتهى، هو المطلق عنده، الحقيقة الكاملة بين يديه طوع بنانه. هل تحسب أن هذا الأصولي بهذه العقلية، بهذا المزاج، بهذا الطابع، عنده ترف أن ينظر في رأيك واجتهادك؟ اجتهاد إيه؟ يقول لك الحقيقة المطلقة عندي، انتهينا. قالوا عبادان أقصى ما يراد بنا، ثم القفول فقد جئنا عبادانا. طب ما احنا في عبدان، انتهى. ما دام احنا في عبدان ما في كلام، ما في سير، ما في بحث، انتهينا. نحن في حضرة الحق المطلق. استغفر الله، مع مين؟ مع الشيخ فلان، هو شيخ الحقيقة المطلقة، استغفر الله، تأله، انتهى. فهو ما عندوش ترف أو سعة صدر ينظر في اجتهادك واجتهاد فلان وعلان، والاجتهادات كثيرة جدا جدا جدا. تعرف أنت محنة البشر الحقيقية يا أخواني من اختلافهم، ولا يزالون مختلفين. سبحان الله، محنة البشر في كل القضايا، في القضايا السياسية والفكرية والفلسفية والدينية والفنية الجمالية، في كل القضايا محنة البشر من اختلافهم. وين جمع الناس على إيه؟ رأي واحد أو آراء من الصعوبة بمكان، من الصعوبة بمكان أيها الإخوة. ولكن الله يريد هذا. الآن الشطارة، البطولة، العبقرية أن ندير هذا الاختلاف ونبحث في كل هذا التنوع عن ماذا؟ عن الوحدة. وين في جوامع مشتركة؟ هل في سبب مشترك يجمع بين هذه الأشياء المختلفة؟ لازم نلاقيه دائما، انتبهوا. وهذا عمل الفيلسوف وعمل المفكر الكبير. المفكر الكبير دائما يبحث عن ماذا؟ عن خيط ناظم، عن خيط واصل، يحاول، ولذلك هو تصالحي. احنا الآن أكثر ما نحتاج، ونقول لكم نحن فقيرون جدا إلى الغاية في المفكرين والعلماء وصناع الرأي التصالحيين. لدينا فائض، انفليشن، تضخم في ماذا؟ في المفكرين والمشايخ والعلماء وصناع الرأي. ماذا إيه؟ الاحترابيين، مش التصالحيين، المفرقين، المبددين، المشععين، اللي بيحاول شيء لا يكاد يصدق يا أخواني، وعلى جميع المستويات قسما بالله، حتى على المستوى السياسي. لدينا دائما من يعمل على إيه؟ التجزية. لا يعجبه أن يرى اثنين يجتمعان، لا يعجبه أن يرى اثنين يأتمران بأن يتقاربا قليلا، مباشرة يدق الأسافين، يدق الأسافين. في نهاية المطاف ترى خلف مسعى هذا الاحترابي ماذا؟ لعنة أصولية. ليه؟ لو كشفت عن قلبه كأنه يريد أن يقول لا حق إلا ما لدي، إن أردتم أن تجتمعوا فهلموا يا قوم إلي، عندي بتجتمعوا. إذا ما اجتمعتوش على رأي انتهى كل شيء، انتهى كل شيء. طبعا لم أفسر لكم إلى الآن النقد التحتاني والنقد الفوقاني، وإن كنت فعلت هذا ضمنيا، لكن للتوضيح كما قلت يا إخواني، النقد التحتاني تأتي طائفة معينة، جماعة حتى معينة، حزب معين، تنظيم معين، يأتي يمارس النقد على نفسه، على الجماعة، على الطائفة، على الحزب، على التنظيم، لكن ضمن ماذا؟ ضمن مبادئ الجماعة أو الطائفة أو المذهب أو التنظيم، ضمن قواعده، ثوابته، معاييره. يتغيى ماذا؟ مصلحة الطائفة فقط، مصلحة الطائفة الضيقة بغض النظر، وإن كانت هذه المصلحة الضيقة للطائفة أو المذهب أو الحزب أو التنظيم أو الحركة تتعارض مع مصلحة ماذا؟ العموم، عموم الدولة، عموم الأمة، عموم الدين، عموم كذا الوطن، ما يهموش. هو يمارس فقط النقد التحتاني. النقد طبعا بعضهم حتى لا يفعل هذا. ما رأيكم؟ والله العظيم بعض الجماعات والطوائف والأحزاب يعني يقشعر بدنها من حكاية نقد، وش لا تحب هذا، لأن عندنا نفسها بيرفكت، كاملة كاملة. ليه تنتقدني في إيه؟ ننتقد بعضنا في إيش؟ إحنا 100 إحنا 100 والناس كلهم مش فاهمين شيء. هذه لعنة. فأنا أقول لك حتى هذا النقد التحتاني الذي يمارسه بعض حسني النية، بعض ذوي النية الطيبة، يحبون الإصلاح، يحبون اللملمة، للأسف يفعلونه تحتانيا ضمن الطائفة. أنا أقول له لن تصلح كثيرا، لن تصلح كثيرا. رؤوس الهيدرة، هذا الكائن الخرافي اللعين، أنت قطعت منها رأسين وبقي لديك 8 رؤوس داخل المذهب، ستعيد بدل الرأسين 20، وتبقى أنت تصارع هذه الهيدرة إلى ما لا نهاية. الذي نحتاجه اليوم في الحرب ضد هذه النزعات الأصولية الإقصائية الإلغالية خطيرة جدا أيها الإخوة على أمتنا وعلى صورة مستقبل ديننا داخل بلاده قبل أن تكون خارج بلاده.
الذي نحتاجه هو أن نمارس، بل أن نتمهر ونتدرب، لدينا ضربة تمهر، تمرس حقيقي بالنقد الفوقاني، النقد العالي بلغة الأصوليين، أصول الفقه، النقد العالي مش النقد النازل. شو النقد العالي؟ أن أنتقد حتى طائفتي. وقلت لكم مرة عن ريغيس دوبري يقول التنوير في رأيي، التنوير الحقيقي، أو في كليرونج enlightenment، التنوير الحقيقي ليس أن تنتقد الآخرين حتى وإن كانوا مخطئين، ضروري أن ننتقد الخطأ أينما وجد، لكن الشطارة لكي تصبح منورا مصلحا حقيقيا مبشرا بالنور في هذا الظلام الدامس الطامس، أن تنتقد ذاتك، طائفتك، مذهبك، جماعتك. دائما كنت أردد ولا أزال أيها الإخوة، مش بطولة أنا كسني هنا آتي أنتقد الشيعة والإباضية وكذا، مش بطولة بالمرة. يفعل هذا كل سني حين يريد. البطولة أنا كسني أنتقد ماذا؟ السني، أنتقد نفسي، أنتقد أخطائي وتجاوزاتي، وفي الوقت عينه أنشد وأناشد أخي الشيعي، أقول له أنت أيضا افعل هذا داخل طائفتك، انتقد طائفتك، انتقد نفسك، لكن ليس نقدا، انتبه، تحتانيا. انتبهوا هنا الفرق عاد، هذا ينتقد وهذا ينتقد. هذا ينتقد تحتانيا، الغاية الإصلاح الداخلي، مصالح الطائفة، مصالح أبناء الطائفة أو المذهب أو الحزب أو الحركة. لا، نحن يجب أن نمارس نقدا فوقانيا. المعايير التي يحتكم إليها والمبادئ التي نترسمها في النقد، في عملية النقد، ما هي؟ معايير الأعم. فالقضية الدينية ما هو الأعم؟ الإسلام. تعرف هذه المسألة كثير بسيطة وواضحة وإنقاذية، انتبه، مش هذه بس تنويرية، إنقاذية، ممكن تنقذ أمتنا والله من اللعنات التي حاقت بها، لكنها مباشرة تجهض في أول خطوة بالمزاج ماذا؟ الأصولي. بالمزاج الأصولي. تعرف لماذا؟ لأن الأصولي كما قلت لك يقول لك ما المشكلة؟ أنا لا أظن أن ثمة فاصلة، مسافة أبشتان ديستان بين بين طائفة وبين الإسلام. بالعكس، نحن الصورة البيور الراين النقية للإسلام، نحن الترجمة المطابقة الدقيقة للإسلام. عدنا مرة أخرى إلى إطلاق ماذا؟ إطلاق النسبي. بظن نفسه أنه بفهمه هو، فهم أمته. طبعا في مشكلة بالذات لدى إخواننا الشيعة، يعني للأسف نقول على المنبر حيزعلوا كثير، بس هذه الحقيقة. حين ادعوا العصمة في أئمتهم، فالإمام جعفر الصادق بيطلع معصوم في نهاية المطاف. في مشكلة حقيقية تجعله أمام مشكلة حقيقية أيها الإخوة، إنه طيب هذا معصوم واجتهاد المعصوم معصوم. طبعا يمكن الالتفاف على هذا بطرق معينة، لكن هذه مشكلة أيضا. طبعا لدى الطائفيين الآخرين في مشكلات، لكن بجذور مختلفة. وهم الآن يعني أكثرهم يبدون تعصبا أكثر من الشيعة بمراحل أيضا، لأنه في جذور من نوع مختلف على كل حال. لكن نحن نتكلم بحيدة، بنحاول نكون على مسافة واحدة من الجميع، إن شاء الله نقدر، إن شاء الله نقدر. فإحنا بنقول تحتكم أنت إلى معايير وغايات وأهداف. ما هو أعم في المسألة الدينية؟ ما هو أعم؟ الإسلام، شيء اسمه الإسلام. تعرف أنت عاد جميع الأصوليين الإسلاميين ماذا يفعلون في قضية إطلاق النسبي؟ لا يكتفون فقط بإطلاق الفهم الذي هو بطبيعته وطبعه نسبي، وإنما أيضا يوسعون دائرة المطلق. بماذا أيها الإخوة؟ بماذا؟ باللعب على القيمة الاحتجاجية أو الحجية للشواهد والأدلة. فبمعنى ماذا يعني؟ يأتيك إلى أحاديث الآحاد يرفعها إلى رتبة واعتبار الأحاديث المتواتر، يقول لك أنا باخذ عقيدة من المتواتر وعلى قدم سواء باخذ العقيدة من الآحاد. وقعنا في مصيبة، لأن الآحاد بطبعه وطبيعته نسبي، قابل للخطأ، لا يمكن القطع على غيبه. وهذا رأي جماهير علماء أصول الفقه في المدارس الإسلامية المختلفة. يأتيك الأصول المعاصر يهدر هذا كله منحازا إلى رأي جماعة قليلين من علماء أصول الفقه، يقول لك لا، الآحاد تؤخذ منه عقيدة. مش هنناقش المسألة الآن، أصوليين طبعا، أصول الفقه مسألة معقدة وواسعة، لكن نعطيكم رأي الجماهير إحنا. فما الذي يحصل هنا يا إخواني؟ يحصل هنا أن دائرة الإطلاق أو المطلق تزيد باستمرار خطأ بالخطأ، وتصبح حظوظ الاختلاف أكثر أيها الإخوة فقرا، تضمحل هذه الحظوظ، تتراجع، وبالذات تفغر الآن الفاجعة فمها. نبدأ نصير على مشارف النفجع، النكرة من جديد.
بهذه العقلية. ولذلك نحتاج، نحن نقول لكم نحتاج إلى تجديد منهجي حقيقي، لا يقوم به خطباء وعاظ وكذا، يقوم به العلماء الكبار اللي يمكن في منهم عدد منزوره قليل جدا. فنحتاج إلى إعادة تكوين العقل العلمائي، لكن بنقلات منهجية حقيقية جريئة. إلى الآن الأمة لا تفعل هذا بشكل جيد، لا تفعله تقريبا بالمرة، وإن ربما في حدود يسيرة جدا جدا، يسيرة جدا جدا.